المشاركة الثانية اهداء القبيلة عتيبة، والهالرجل اللي كرمنا بيض الله وجهه ولا هو غريب عليه. لا خلي العتيبه. والعتيبة، وانت علم من علام عتيبة. يقول سلام من طيبة ومن دار الخليل، وصلوا على اللي صادق الدين عمره. سلام نصفى من قراح السلسبيل، مع طيب ورد توجانيها اعصره. سلام تسليمه مثل برق المخيل، تخلي الظلمة سماها مسفرة، رعادها مدوي ومطرها مهيل. ما هي من اللي بس عجة وغبره، ساقت وساق الشعر بن وريح هيل، وحروفها الكمبود فوق المبخرة. رعادها مدوي وماطرها مهيل، ما هي من اللي بس عجة وغبره، ساقت وساق الشعر. والمشاركة ما هي من اللي بس عجة وغبره، ساقت وساق الشعر بن وريح هيل، وحروفها الكمبود فوق المبخرة. يمعيض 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 صدري فيه فرسان وصهيل، ولشاش راسي كل طيب نبهره. ما عليك زود. يمعيض صدري فيه فرسان وصهيل، ولشاش راسي كل طيب نبهره. رفيقك الشاعر من الوزن الثقيل، ما يكتب أية بيت ما فيه ثمره. شاعر من الوزن الثقيل، ما يكتب أية بيت ما فيه ثمره. ما جد غير الباسقات من النخيل، والنخل في جوده ما هو بي شجرة. انهارها العذبة عن بحور الخليل، واصعب رقم في ساحة الشعر اكسره. يا عتيبة عتيبة هل الفعل الجزيل، الطيب فيكم من علوه واندره. يا عتيبة عتيبة هل الفعل الجزيل، الطيب فيكم من علوه واندره. عتيبة الهيلة ونعطيك الدليل، المجد صيت ذاع والفعل شهره. اعطيك الدليل، المجد صيت ذاع والفعل اشهره. كثير كل الناس بيديكم قليل، والجود بيت فعل رأيه عمره. كثير كل الناس بيديكم قليل، والجود بيت فعل راعيها عمره. سند على اللي يعسى عمره طويل، اللي يشوش ولا حسب شيء اخسره. صالح ولد حر لها القدر الجليل، علم عليه اثبات والجود اصخره. راعنب الطيب مع النهج الفضيل، يا كم جبل رجال مكسورة ظهره. حر تسلسل من ظهر حر أصيل، سليل عرق الطيب للطيب ظهره. ينفعه ربعه على المجد المهيل، يا ويل من هو عال حظه ودمره. إيه انفعه في الريس لا هاب الذليل، ترمي عقيد القوم لحان اقدره. إيه انفعه يعطيك الدليل، ترمي عقيد القوم لحان اقدره. إيه انفعه في الريس بالسيف الصقيل، على حياض الموت تارد لنهره. كبيرهم طيبة مشابه جيل جيل، وصغيرهم بالعرف يبعد انظره. كبيرهم طيبة مشابه جيل جيل، وصغيرهم بالعرف يبعد انظره. قلته وانا من روس من جينا الدخيل، عدوهم راسه يزور المقبرة. قلته وانا من راس، قلته وانا من روس ترمي عيس لهاب الذليل، ترمي عقيد القوم لحان اقدره. إيه انفعه في الريس بالسيف الصقيل، على حياض الموت تارد لنهره. كبيرهم طيبة مشابه جيل جيل، وصغيرهم بالعرف يبعد انظره. كبيرهم طيبة مشابه جيل جيل، وصغيرهم بالعرف يبعد انظره. قلته وانا من روس من جينا الدخيل، عدوهم راسه يزور المقبرة. المقبرة هي لمس خشم الزند راسه الفتيل، خربة علوم مدورين الثرثرة من روس وايل والسليل من السليل. أهل الثلاث وصيتهن محد خشره، ميزانهن يفرق عميل من عميل، ومن ينكر التاريخ محد عبره. وختامها في كل صبح وكل ليل مني سلام الله على أهل المفخرة. سلامتكم.